الطريقة ديال الخدمة ديالته هو اننا كناخذوا واحد الكميه. على فكره، راه كاين اللي كيكون complet بهذا الشكل هذا، وكاينين كذلك اللي كيكون من القمح كيكون صفر، وكاين كذلك اللي كيكون يعني اللي غادي نخدموا عليه هو اننا غادي يطبخ. كنخلي واحد شوية حتى كيتشرب. كنكون موجده البرمة ديالتي اولا الكسكاس، ربما بطبيعة الحال راه كلشي عارفهم، وكنحطو كيتفور. التفويره الاولى ما كنفوتش فيها واحد 15 دقيقه. كنعاود نفرغو في القصريه ديالتي ونعاود نشربو، ما نفوتش ثاني واحد الكاس ديال الماء، ونعاود ليه تفويره ثانية. يعني التفويره الثالثة كتكون منها التخليل. alors هذا باش ما نعطوكمش مع التفويره الثالثة اللي هي هذه. بسم الله. شفتوا كيفاش درت؟ كما قلت لكم، ما كنحطوش واحد الكاس ديال الماء، وفاش يبدا يتفور ما كنغطيش عليه كامل، كنغطي فقط النص ديالو باش كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه. على فكره، كما قلت لكم بانه في الاول كانوا الناس كياخذوا يعني واحد الغذاء متكامل باش يخدموا، او لا واحد كيكون في الخدمة يعني بواحد الجهد وهذا. mais من بعد تطور على انه ولا كيتحط في المناسبات والاعياد وعلى الخصوص. شفتوا الحبات ديالو كيفاش كيكونوا؟ alors هاد المرحلة هذه ملي كنوصل ليها كديري غير جوج تفويرات. شفت الثالثه كيشرب واحد النوع الماء، واحد النوع الماء خصو غير شي شويه، يعني كياخذ لك الماء، كاين اللي شي شوية كيخسر. لذلك انا يعني علاش قلت لكم انا كاس، باش حتى اللي اول مرة غادي يخدموا ما يوقعش ليه هذاك المشكل هذا. فاش كتعطي غير كاس ديال الماء، ثلاثة ديال التفويرات كتبان مزيان. يعني هنا الناس اللي غادي يجربوا اول مره. اما تبارك الله بنيات البلاد اليوم في المنطقة كيصايبوه، راه ما شاء الله. دابا التفويره الاولى هي ما خدامه. عطينا. دابا التفويره الاولى كديري شوية الزيت، التفويره الاولى الزيت، شوية الزيت والماء. التفويره الثانية غير الماء، شوية الماء. الثالثة كديري الزيت. الثالثة كديري الزيت، مزيان. alors ملي كنريحو، حنا عارفين بان الزيت ديال الاركان كنخليوه حتى الاخر باش كنحافظوا ليه، تنحافظوا على النسمه ديالو، ما كنطيبوش به، صافي، هو كنريحو به باش كيعطي فائدة اكثر. الناس اللي عندنا، اللي عندهم شي معلومة او لا تدخل، نسمعوا الصوت ديالكم ومرحبا بكم.